يا المسؤولين، يلي راكم مسؤولين على ملاعب كرة القدم في الجزائر، عيب عليكم، والله ما تحشموا. احنا كاع ما نتعلموش من الاخطاء اللي فاتوا. ياك سباب اقصائنا من المونديال اللي فات كارثة درتوها في ملعب تشاكر، لا فار لا ارضية تصلح، ورانا نشوفوا في نفس الخطا. تصفيات كاس العالم 2026، ملعب عالمي بنيناه جديد، ارضية تصلح ما قدرتوش توفروها وتجهزوها للمنتخب الوطني. الافارقة وفاقوا لنا باللي النقطة تاع الضعف تاع المنتخب الوطني هي ارضية الميدان كي تكون ما تصلحش. بلادنا قارة، قادرين نبنوا في كل ولاية ملعب عالمي، بصح رانا نشوفوا العكس. مسؤولين ما قدروش يحافظوا على ارضية واحدة في الجزائر. راكم تلعبوا معانا ولا تلعبوا ضدنا؟ ما فهمناش. est-ce que راكم حابين المنتخب الوطني يطلع ولا ما يطلعش؟ كيفاش راكم حابين المنتخب الوطني بلماضي واللاعبين يقدموا اداء مقنع وممتع ونطلعوا بكل اريحية وحنا terrain تصلح ما عندناش؟ كيفاش دروك نولوا نروحوا نلعبوا في قطر، نروحوا نلعبوا في اراضي اجنبية؟ ها وفروا ارضية تصلح وملعب يصلح.